سلام مسيو، اليوم باش نحكيو على كليب جيب ال money متاع منال عمارة. دولار ساكي باب المطار. نعرف اللي الفيديو هذه normalement نعملها عندي برشا، اما normal ما نسميش بديت عليكم quand même. تي bon c'est un petit détail هو. اما اهم حاجة اللي في كليب منال عمارة، احنا التوانسة الكل قبل كنا نسمعوا بكلمه يسود وجهك، بفضل منال عمارة وكليبها شفناها كلمة يسود وجهك. انا راني واحد من الناس مع حرية التعبير، وكل واحد معناه حر في غنايته ويكتب اللي يحب عليه والكلمات اللي يحب عليهم، اما quand même طرف واقعية معناتها يا منال ما تكذبش علينا لك الدرجة. نكسب وانتي تحسب من الموسيقى جبت ملاين، تونس تعرف اسمي انا اللي صنعتو ال game. لا يا منال، يا منال لا، ما تنجمش تكون blindée كيما بابلو اسكوبار. الراجل راهي الثروة متاعو وصلت ل 30 مليار دولار. ساكي وباب المطار blindée كي بابلو اسكوبار. هو ينجم يقول على روحه blindé خاطر عنده الفلوس هذيك الكل. انت الحاجة الوحيدة اللي blindée هي وجهك بالمكياج اللي حطيته. ليه وسامحني معناه توا هكا يا منو تقول في ال parole من غير ما تعرف حتى اش معناها. تونس مش تيجوانا، تونس مش تيجوانا. فاهمك يا منال وحس بيك، انت تقصد تونس ماهيش تيخوانا. ليه؟ على خاطر تيجوانا راهي كرهبة. وفما كلمات الحق متاع ربي ستر ربي قالتهم بال anglais، ليه؟ على خاطر كان قالتهم بالتونسي تاكل بعضها. احنا كيكة التوانسة مادام بال anglais ما تقلقناش، خاطر كان جيت بالتونسي حاجة اخرى، ما بال anglais نحسه ما عنده حتى معنى. هو واحد امريكاني نسلموا عليه، hello my friend. Yeah man, don't fuck with me man, I don't know you man, I'm gonna fuck you, fuck you, fuck your friend man, nigga bitch, fuck you, I'm gonna kill you man, fuck you, fuck your friend, fuck you. يا اخي شبيه فاش كان يحكي السيد؟ ليه يسأل على المدينة العربي، يحب ياخذ دربوكه يروح بها. Fuck you my friend. وبالله عود غني بالتونسي كهو، يزي بالتونسي كهو. ليه؟ على خاطرك تقول في كلمات ما عندهم حتى معنى. توا من شيرة تقول لنا وال business مش ماريوانا، ومن شيرة تقول لنا dinero dinero mucho traficante. يا بنتي traficante معناها عبد يبيع في المخدرات منهم الماريوانا. ليه؟ ومازلت جملة أخرى، اسمعوا بالله. تعرفش معناها caliente؟ caliente معناها سخون. انت حبيت تقول لي انت في حومتك سخونة، ما عندها حتى معنى يا منال. على الاقل كي ما تعرفش فاش قاعدة تقول سيق التراس قبل ما تصور فيها. caliente جونا حافل وانا نغني، حسبني كرتوشه في راسك. لا انا باش نحسبك تهز وتنفض المرة هذه ومانيش باش ناخو عليك. وفي الكليب اول مرة في حياتي نشوف انسان فرحان للدرجة هذه كي حل ال toit متاع الكرهبه. جيب ال money حبيبي. ان شاء الله تكون ما عجبتكمش الفيديو، وما تنساوش تعملوا j'aime و abonner على برا عاد. هاو توا باش حط لنا كل plaque الصفرة حط فيها الانستغرام، وساعتين تقعد تمشي كل فيديو بالعاني على فلوس اليوتيوب. تعرف ايش يعمل فيها صاحبي على فلوس اليوتيوب؟ يحبوا فلوس اليوتيوب، قال لك مليون vues دخلوا منه مليون vues بمليون ولا 10 ملايين، مليون vues 1000 دولار على ال vue في اليوتيوب. جت عليكم فيكم وفت الفيديو. ما وفاتش. توا باش نحكيو على عمك برنس ميني جاتو وغنايته نجمات الليل. يا نجمات الليل، هكا معناه نجمات الليل في طنبك القايله. ليه؟ وحتى هذا شنو كذاب يا خويا. قلبي ما نوتي sorry حبي ما كشلوله ومانيش متاع ذوما j'investis وبنما. هكا معناه انت باش تنفستي في البنما. هكا انت ما عندكش حق شلاكه تلبسها وانت متشعبط حفيان فوق الكرهبه كاكا. روحي لحبيبي وعلى جبين وبوسي. بالله عليه هكا، بالله عليه. تو انا فما حاجات ما نحبش نقولهم، فما كلمات خايبين ما يتقالوش، اما لازم نقولهم. بالله هذا شنية اسمه؟ ابارت قواعير. هي نعم قواعير. معناتها السيد. لابس lunettes في الليل ولابس جين في الرمل. إجا معايا on va briller guidés sous bonne étoile. يا اخي سامحني، العباد اللي معاه اللي يصوروا هذوك ما نجم حتى حد يقول له راي ما تجيش. يزي يا امير قلنا لك. لحظة لحظة، ساعة ال refrain هذا ما نعرفش وين نعرفه، ليه؟ على خاطر impossible يكون كاتبه هو، ياسر حلو ال refrain. راه بالله لحظة خلينا نشوفوا الكلمات في الجوجل، انا نقول لك منين. ليه وزيد ركبت له اللي هو بوبا ولا سولكينغ؟ يا ودي علاش تغني بالفرنسية يا ودي اش دخلك؟ في ال cité ça baby vend la came en kilogramme. في دوني فيتي في ميني فيدي ديريت يا ودي. اما quand même كل حاجة نعطيوها حق بالحق. الكليب هذا لازم ياخذ جايزة، ياخذ جايزة كبيرة نتاع اخيب générique في العالم. يا معلم مخي بك ال générique، يا مخي بك البوليس ومخي بالكتيبة وجا على عينيا. اوه المرة هذه وفات بالحق الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم، وما تنساوش j'aime، تعملوا j'aime هيك فلسه، tu cliques sur j'aime ça fait j'aime، وتعمل abonner اللي مازال مش عامل abonné، تعمل abonner وتخدم كالنقوز العجنب، تنزل هكا وتنزل الفوق recevoir notifications، toutes les notifications، قلت تصيحه بالفرنسي. وتنساوش كالعادة abonnez-vous abonnez-vous d'abonnez-vous.